كوبي لي الحريره، كوبي كوبي لي. بردي كولي غير بشوية عليك، يلا يستر تقولي راهم ياكلوا معاك الجنون، غير بشوية. يا شكون اللي راه يجري عليك؟ كوبيلي كوبيلي الحريره، خليني ناكل، صايمه. يا راني عارفك صايمه، ماشي غير انتي اللي راكي صايمه، حنا كاملين صمنا وما درناش هاد الحالة اللي راكي دايرها انتيا، غير بشوية عليك. تبارك الله شحال كتاكل البوبو ديالي، والله لا صدماتني. ايوا العجب بالله يشوفها بحال هكا رقيقه ما يقولش بالله هي كتاكل هاد الماكلة كاملة. ولا لا بغيت غير نفهم فين كتمشى ليها هذيك الماكلة، كاع ما كتبانش عليها، بحال تقولي كتشدها وكترميها من مورا ظهرها، ماشي بحالي انا كناكل غير زيتونه كتبان عليا الله يستر، كنزاد شي 5 ولا 6 كيلو غير بزيتونه وحده. ولا لا ما هكا دايرة ملي كانت صغيرة، خوالاتي وحنا قالوا لي ملي كانت صغيرة كانت تاكل بزاف وما تغلاطش. ملي هما قالوا لك من صغرها وهي كتاكل بزاف وما كتغلاطش، واش ما قالوش لك السر اشنو هو؟ علاش ما كتغلاطش؟ انا هذا هو اللي بغيت نعرف. ولا لا بغيت نطبقها حتى انا باش ناكل بزاف وما نغلاطش. مشكلة هذه اي حاجة كناكلها كتزاد فيا الكالويات. ضحكتينا فتيحه، انتي هكا دايرة، الا كليتي تزادي، وما العكس ديالك، واخا تاكل اللي تاكل ما تزادش. عندك الحق، يعني بغيتي تقولي نتقبل راسي كيف ما انا، اصلا انا متقبله نفسي ما عنديش مشكل، المهم خصني ناكل. ولا لا عزيزه عليا الماكلة. بصحة فطورك، قولي لي واش فطرتي مزيان؟ الله يعطيك الصحة، واه فطرت مزيان، وانت؟ مزيان بصحتك وراحتك حبيبتي، حتى انا فطرت مزيان الحمد لله. يا عصام، يا عصام، من قبيلة وانا كنعيط لك انت كاع ماشي في هاد العالم. ولا لا مع من كتهضر؟ سمح لي يا جدي كاع ما رديتش ليك البال. ماشي مشكل اولدي، الدنيا هانيه. قول لي علاش نتايا ما ردتش البال؟ واش كتهضر مع الحبيبة ديال القلب؟ جدي كنهضر مع حبيبتي. ولا لا مزيان اولدي مزيان، الله يسخر لك، الله يجمعكم مع بعضياتكم في اقرب وقت. امين، شكرا جدي الله يحفظك. صافي سكتوا عليا نتوما، حظي لي التمعشيق، الحب والغرام كي تا كي هاد الكره الارضية. بطبيعة الحال غادي نحظى الحب والغرام، ياك ما بغيتيني نحظيك انت والقوانين ديالك عمي الكلاشينكوف. والله لا عندك الحق اولدي، عبرتي عليه، قال لك حاضر الحب والغرام. ايوا الحمد لله حنا مسالمين وباغيين نعيشو حياتنا زوينة، ماشي بحالك نتايا. ولا لا ما كتصالش الهضرة على الحرب، يا ربي السلامة. فاتحة الرادار، راهي هذيك الزرواطه. فاتحة الرادار ما فطراتش هنا، واش نسيتي ولا؟ اشنو هادشي تنشوف؟ هناك تمرد، نتوما بديتو تتمردوا عليا. ايوا تمرد حتى انت على راسك شوية عمي الكلاشينكوف، وعيش الحب والغرام والتمعشيق كيف ما كتقول. انا ما عنديش الوقت لهاد التفاهات ديالكم. صافي اولدي ياسين ما تديهاش فيه، حكي لي على الكبيضه ديالك، قول لي امتى غادي تزوجوا؟ واش شفتي هادشي اللي حطات لينا هاد عروسه نرجس؟ شفت هادشي صدمني، ماشي من المستوى ديالنا. دايرة لينا الطاجين والحوت في الفران، اش هاد الماكلة الثقيلة؟ هضري بالجهد لمياء، سمعينا شنو كتقولي. ها انتي سمعيني يا نرجس، انا غادي نقولها لك في وجهك. بصراحة ما كناش متوقعين هاد الماكلة هي اللي غادي تدير لينا مرات ولدك. بصراحة كنا متوقعين باللي غادي تحط لينا des plats français ولا des plats italiens، اما هادشي اللي حطات مرات ولدك ماشي من المستوى ديالك، ماشي الذوق ديالك هذا نرجس. جيتي فيها نيشان، هادشي اللي حطات لكم ماشي من المستوى ديالي. نتوما عارفين لو كان انا اللي تكلفت بالطبخ غادي تشوفوا اطباق فرنسية واطباق ايطالية، اما هادشي الثقيل ديالها هي اللي مولفه به في الاحياء الشعبية ديالهم، حنا كاع ما كناكلوه وما كنعرفوا ليه. ايوا ملي الماكلة ديالي ما عجباتكش يا مدام نرجس، ديك الساعة لو كان طيبتي لهم نتيا. وهي زوج. هاد الماكلة اللي طيبت لكم انا راها داخله في التقاليد ديالنا، المغاربة كاملين كابرين بها. ما فهمتش نتوما باش كبرتوا، ما يمكنش غادي نتيق بلي نتوما كابرين بهاد الاطباق الايطالية والفرنسيه. اشنو قلتي التقاليد؟ هادي ما تقاليد ما والو. هاد الماكلة اللي طيبتي بنت ليا غير مدقسه وغادي تقلينا على المعدة ديالنا. لو كان خدمتي عقلك غير شي شوية، غير شي شوية، لو كان درتي لينا شي ماكله راقية، ماكله classe وخفيفة على القلب. اللي بحالكم عارفين les plats français و les plats italiens ما كيعرفوش شنو هو الطبخ الحقيقي. الماكلة اللي طيبت ليكم عندها معنى واحد، انها كتجمعنا كعائله، وهذا هو الاهم. سمعينا ريم، انا ما عنديش مع هاد الاحاسيس وهاد المشاعر ديال العائلة وهاد الشيء اللي كتقولي نتيا. انتي درتي غلط، انا عطيتك الحرية تختاري شنو طيبي، ولكن للاسف نتيا العقل ديالك ماشي راقي، كتعرفي غير هاد الشيء كيف ما كيقولوا هاد الشيء مطحنه الرحى. هاد الماكلة مولفه بها نتيا، انتي وعائلتك، اما حنا ما مولفينش بها، مولفين بالاطباق الراقية. هادشي علاش شفتي صحاباتي ما عجبهمش الحال. بصراحة حشمتيني معاهم مريم. هاد صحاباتك ما كيهمونيش نهائيا، والطبخ الاصيل ديالنا بزاف عليهم، ماشي ديال وجههم. اش هاد الهضرة كتقولي يا ريم؟ ماشي هذه هي الطريقة اللي كنستقبلوا بها الضيوف ديالنا. جيتي عندي الصبح بكري فيقتيني على النبوري وقلتي لي غادي يجيو عندي الضياف، نوضي طيبي لي الفطور حيت رحمه ما كايناش. قلت ماشي مشكل. قلتي لي ما تحاشمينيش معاهم، قلت لك واخا ماشي مشكل. النهار كامل وانا واقفة كنضرب في تماره تضروني ركابيه، قلت ماشي مشكل. وملي جاو هاد صحاباتك حطيت لهم الماكلة بداو كيعيبوها، وباش انتي تسكتيهم وتوقفيهم عند حدهم لا زدتي معاهم تنتيا وكتقولي لهم بلي الماكلة ديالها ناقصه، وهما موالفين ياكلوا هادشي في الاحياء الشعبية. وبديتو كتكبروا عليا زعما نتوما احسن مني. انا كابره في حي شعبي وكنفتخر بهادشي. حنا عائلة على قد الحال، والماكله اللي كنطيبوها داخله في التقاليد ديالنا اللي نتيا ما عجبوكش اصلا. اشنو عرفك لا انتي لا صحاباتك بهاد التقاليد؟ كيف ما قلت لك ماشي ديال وجهك لا انتي لا هما. لا ودايرين فيها بلي نتوما ناس راقية، اللي عنده الذوق راقي ما يجيش ويستهزئ بشي حاجة ما كيعرفهاش، وما يستهزئش بالذوق ديال الناس الاخرين. الا كنتو كتشوفوا انكم ناس راقيين احترموا الناس الاخرين، كل واحد والذوق ديالو. بغيتو تفطروا فطروا، ما بغيتوش سيروا شريو ليكم السوشي ولا داك التخربيق ديالكم ديال الناس الراقية. شفتي شنو دارت ليها مرات ولدها؟ مرات ولدها كتبان فيها صعيبة. فين هي الهبة ديال نرجس؟ كاع ما بقات قدام عروستها. قولي لي اخالتي عائشة فين مشات بوبو ديالي في هاد الشتا؟ هي قالت لي غادي نمشي عند مليكة باش ناكل. ولا لا ما تقوليهاش اخالتي عائشة عاوتاني مشات تاكل. ولا لا كاع ما كيبانش عليها، كلات بزاف، هي اللي بقات الطاليه في الطابله وعاوتاني مشات عند خالتي مليكة. اما متى مشات ليا الماكلة اللي غادي تخليها ليا خالتي مليكة، قالت لي غادي ندير واحد الطاجين كبار وغادي ندير لك نتيا واحد الطاجين صغيور فيه الدجاج والزيتون. مشكلة غادي عندك غير تاكلوا ليا، غادي نسخف انا اخالتي عائشة، غادي نسخف. لا لا الا قالت لك مليكة غادي نخليه لك غادي تخليه لك، ما تعطيهاش تاكلو. لا ايوا كنتمنى ما تعطيهش ليها، يا ربي ما تاكلوش ليا. عرفتي شنو غادي نديرو اخالتي عائشة؟ ملي دابا بوبو ديالي مشات عند خالتي مليكة، يلا نمشيو حتى حنايا. ولا لا صراحة عندكم نتوما الملال، ما عندكمش الاكشن بحال دار خالتي مليكة. صافي فطرنا وجمعنا وطوينا، يلا نمشيو. لا ما نمشيش، راه تما هذاك عاود يقول لي الغريضه نتاعي يمشي يبعدني. ولا لا ضحكتني اخالتي عائشة تنضيع عليا. اشكون داها فيها؟ كنت يا وجهك داير بحال الكرشه. دي هي عليك، وليتي تضحكي عليا وتعيبيني تقولي لي وجه الكرشه، يا ما شتيش راسك وجه البندير. ولا لا، انا قلت لك وجه الكرشه امتى؟ يا قلتيها لي غير دركي، غير دركي قلتي لي شكون داها فيك كنتي وجهك داير كي الكرشه. ولا لا، ما نعرف كي درت حتى خرجت من فمي هاد الكلمة. سمحي لي يا اخالتي عائشة، انا غير غلطت وصافي، مستحيل انت تكوني وجهك داير بحال الكرشه، بالعكس انت وجهك زوين ومجبد ومنور. ولا لا، انت هي ملكه الجمال. يا ربي تسمح لي كذبت عليها. فاتحة راني سمعتك. ولا لا، ما يمكنش سمعتني. اشنو قلت؟ انا غير كنشكر في خالتي عائشة. راكي تشكري فيها. ولا لا صافي، بعدا مني تنتيا طالقه عليا ودناك. ما شكرتهاش، يا ربي تسمح لي غير كذبت عليها، هي وجهها كاع ماشي مجبد. بلا ما تقوليها تحت فمك، راني عارفه وجهي مكمش، ما نتسناش عاد انتي تقوليها لي. في الحقيقة اخالتي عائشة انتيا وجهك مكمش، بلا ما نبقى نكذب عليك ونقول لك لا لا انتيا وجهك مجبد، ولكن واخا هكاك انتيا زوينة وفيك النور في وجهك، حيت انتي مرا مزيانه، هذاك الجمال الداخلي كيبان لك على وجهك اكثر يا ملي كتلبسي الابيض، كديري الدراب هذا وكتلبسي القفطان الابيض وكديري الكحل، كيبان هذاك النور في وجهك. فهمتيني اخالتي عائشة؟ ما يبقاش فيك الحال حيت انت صافي شرفتي. ولا لا دازك الوقت، كنتي واحد الوقيته ماشي مكمشه، صافي دابا خاصك تقبلي التكماش. يا تقبلت وفات الحال، يا راني عارفه راسي مكمشه وشارفه، يا عاد غادي نتسناك تي تقوليها لي ولا شي وحده اخرى. يا ودي الحمد لله، الله يكبرنا على طاعة الله. امان يا ربي. دابا هكا عجبتني اخالتي عائشة، مزيان الواحد يكون متصالح مع نفسه. يلا عافاك الزوينة خالتي عائشة المكمشه، نوضي عافاك، يلا هي معنا عند خالتي مليكة. يلا ما نمشيش، راه تما هذا قلت لك يقول لي الوريضه نتاعي، الا قالها لي دركي غادي نهز الكرسي ونعطيه له الراس، انا صافي ما نقدرش، يا ما نبغيش اللي يعصبني. لا لا اخالتي عائشة كاع ما تخافيش، هو كينعس بكري غادي تلقايه نعس، سمعتاني؟ كوني هانيه غير يلا عافاك اخالتي عائشة، مالكي كترديها ليا في وجهي؟ خلينا نمشيو نجلسو مع خالتي مليكة، نشطو شي شوية ونجلسو شي شوية. عندكم هنا الملال ولا لا؟ بوبو ديالي كنسمع الشخير ديالو من هنايا. يا ودي ما نعرف واش نمشي ولا لا، يا مهم غادي نمشي، بصح الا كان هذاك فايق نولي. الله الله ما تخافيش اخالتي عائشة، كيفاق بكري وكينعس بكري. سلطان بغيت نطلب منك واحد الطلب وما تردوش في وجهي. عارفك شنو بغيتي تقول يا ريم، بغيتي نمشيو لدارنا، ما بغيتيش تكملي هنايا رمضان مع الوالدة. هادشي اللي بغيت نقول لك، ولكن انت كي درتي عرفتيها. سمعتك ملي كنتي كتهضري مع الوالدة، وسمعتها حتى هي ملي كانت كطيح منك هي وصحاباتها. سمعينا حبيبتي، الحاجة اللي غادي تضرك ما عندنا ما نديرو بها. انا جبتك هنا باش تحسن العلاقة ديالك مع الوالدة، ولكن ملي هي ما بغاتش تبدل حنا غادي نمشيو في حالنا. الله يخليك ليا سلطان، وشكرا بزاف على التفاهم ديالك، الله يحفظك ليا يا ربي. الحمد لله ملي زرتينا اختي عيسى، انا قلت صافي ما غاديش تزيدي تدخلي عندنا للدار ملي كاين هنا عمي كلاسينكوف. الصراحة ما كنتش باغية نجي، فاتحة هي اللي سيفت عليا، قالت لي يلاه نمشيو عند خالتي مليكة نقعدوا شوية، قالت لي عندك انت هنا الملل، قلت لها في الحقيقة انا راني قنطانه بصح ما نمشيش، راه تما هذاك يقول لي الوريده نتاعي، قالت لي راه راقد. واش بصح مليكة؟ الا كان راقد غادي نقعد، الا ما كانش راقد نهرب قبل ما يشوفني. فاتحة عندها الحق، ودابا ناعس في 66 نومه كيف ما تيقولوا، وتيفيق بكري مع 5 ديال الصباح. ايوا مليح بعدا مين راه راقد نتهنى منه شوية. وياه هي جلسه اختي عيسى، كوني هانيه راه ناعس دابا. وهانتي سمعيني بيت نهضر معاك على ايناس. ايوا شتا كاين عاود؟ يا ربي ياك ما ولدك عاود قال لك ما بغيتهاش؟ لا لا وسمن هادي، بسم الله الرحمن الرحيم، ما تتعرفي تتهضر يا ربي السلامة. قلت لك ولدي اللي بغاها وقال لي سيري خطبيها ليا في هاد الايامات. بغيت نسولك دابا اختي عيسى، واش ماشي مشكل الا جينا خطبناها؟ تا نفطروا ديك الساعة ان شاء الله ونصليو التراويح ونجيو. يا ودي واش غادي نقول لك يا ملكه، يا واش رمضان فيه شي خطوبه تانتيا؟ خلي بعدا تا يفوت العيد ان شاء الله وروحوا خطبوها. ولدي ياسين هو اللي باغي يخطبها دابا، قال لي والو الوالدة هضري مع خالتي عيسى. الا بغيتو تجيو مرحبا بكم والف مرحبا. يا بصح علاش غادي تجيو جوج مرات؟ صافي خلي تا يدير بها العقد وروحوا نيشان ونديرو شي عشاء. يا مالكو دركي واخا تجيو تخطبوها واش تجيبوا هذيك الطورطه وداك الورد، غير خلي هذاك الورد حتى يدير بها العقد وتجيبوا لها. يا هو ما يخسرش الفلوس وحنا عاوتاني ما نصدعوش. ما فيها ما ندير هاد الخطوبة دركي في رمضان، نعيا نجي من مور التراويح نبغي غير نرقد ونقعد. وهي عندك الحق اختي عيسى، ما كاين علاش غادي نجيو جوج مرات، وهي البنت صافي انا هضرت معاك وغادي تخليها لينا. ايوا ها راكي هضرتي مليح درك، غير البنت صافي غادي نعطيوها لكم يتزوجها ولدك، صافي تا يبغي يدير بها العقد. راني حكا صونيت لخويا قلت له بنتك غادي تزوج، قال لي مبروك عليها. تعرفي ما نعرف كاع كي صرالو ما جاش. هذيك المرة من قالت له بنتو ديك البرميل تاع من جودين اختي غادي تزوج، يا في السعجه الله يستر اصبح هنا. دركي قلتها له كاع ما داهاش، كل نهار نقولها هو غادي يجي يا غادي يخلط علينا. قال لي صافي غادي نجمع لها الوراق نتاعها وصيفطهم لها، قال لي تا تبغي دير العرس ونجي. عندك الحق اختي عيسى، هاد السي غريب ديالو، انا اللي عارفه هو ديما تيدخل في ايناس، والو كنصبح هنايا كيف ما قلتي. وسي حاجة كاينه تما اختي عيسى، ما فهمت علاش ما بايزي ازل لهنايا ما ولدي ياسين ما عجبو. لا لا ما قال لي والو، قال لي داك الولد زين، قال لي دافع عليها، قال لي تزوج به الله يسهل عليها. يا بصح هاد القضية ديال ما يجيش جاتني غريبة، شي حاجة عنده هو ماشي على ايناس. صافي قال لي غير خليها تزوج به، بصح واش تا عنده الله اعلم. ازي ياك مازال على ناعمة الضره. لا لا خويا ما يديرهاش، يا واخا زعما فيه الهضرة ويضل يعاير، يا بصح ما يجيبش عليها الضره. يا ودي نوضي تقعدي اختي عيسى، وسمن هادي قالت لك خويا مزيان مسكين كاع ما يجيب عليها الضره، وتلقاها تما عنده حاطها ليها في الدار. انا بعدا كاع ما تنطق في الرجال. لا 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 انا اللي نعرف خويا واش من هادي، ما كاين لا ضره لا والو. صافي خليني دركي من خويا. يا مهم يا قلت لك صافي تال من مور العيد ان شاء الله ويديروا العقد، واش تبان لك؟ ايوا الا صيفط ليها الوراق علاش غادي نخليو تال من مور العيد؟ خليهم يتزوجوا اختي عيسى، ومن مور العيد نديروا ليهم سي عرس ولا سي حفلة صافي وتجي عندنا. لا واش من هادي يدير بها العقد باش ولدك يبقى غادي جاي عليا يدير السبه يقول لي هادي راها مرتي، يبقى كل يوم يشوفها. ومالك على هاد العقلية اختي عيسى؟ الا دار بها العقد غادي تولي مراتو، كيفاش هادي ما بيتيش يشوفها ويشوفها بزز منك؟ يا شتي هادشي علاش ما بغيتهاش دير العقد، يبقى غادي جاي عليا ولدك عينيه زايغين ما نتيقش فيه. ربي سحلك عراره اختي عيسى، سحلك عراره، وغادي تسطيني حتى نتيا تحمقيني. وسمعيني، الا كان هو تزوج بها دار بها العقد وهذيك راها مراتو على سنة الله ورسوله، يمشي عندها ويشوفها وتجي عندنا هنا ماشي مشكل. ياك من مورا العيد ان شاء الله نديرو ليهم شي حفلة سيدي بسيطة، كاع ما نتسناو تا يديروا العرس صافي، وغادي يجيبها عندي هنا للدار. يا بنتي لي انت لا راكي باغية تزوجيها له بالخف، يا ما نعرف مالكي درتي هاد الحالة على ايناس. راه هضرت معاك شحال من مرة اختي عيسى، مالكي دايرة هكا؟ وقلت لك ما بيتها تضيع ليا من بين يديا، والحمد لله من نهار عرف ايناس وهو ولا تيبغيني ولدي، تيقول لي ادعي معايا الوالدة ولا فرحان، وتتقولي لي دابا انت مزروبه عليها بزاف ما نتزرب عليها. صافي قولي لخوك يصيفط ليها الوراق غدا ان شاء الله ولا بعد غدا، خليهم يمشيو يديروا العقد. يا صافي ان شاء الله ان شاء الله، يا قال لي واحد اليومين ويوصلوك ان شاء الله. ان شاء الله يا سيدي يا ربي. اجل هنا ابو بو ديالي، اجل هنا كلات ليا طاجين ولا لا خلات انا بلا ماكله، صافي بديت كنتعصب، غاداش يبقى عندي معاك. علاش كلات ليا طاجين ديالي؟ يلا قولوا لي، يلا قولي. يا واش بصح الهضرة اللي راها تقول فتيحه؟ كليتي لها طاجين تاعها؟ واه كليتو، كليتو تعشيت، فيا عاد الجوع جيعانه، بغيت ناكل. مالكه دير ليا تاي. تبرادي كاع داكشي اللي كليتي وزدتي كليتي لها طاجين تاعها هرمه. واه كليتو، عاد جيعانه، كليت شوية تما عندك. انا نجوع، كرشي تجوع، بغيت ناكل، مازال ما شبعت عيشه. ديري ليا تاي، اقلي لي البيض. يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. هادشي علاش واقيلا خويا ما بغاش يجي، مشى وسمح فيك وخلى لي كارثة. شحال تاكلي يا بن عمي، يا بن عمي، يا بن عمي، وهداك الشيء اللي ضربتيه وصفقتيه، يا كليتي الماكلة اللي ياكلوها 10 تاع البغال وما شبعتيش. خليني ناكل، جيعانه، نمشي نشوف الكوزينة. الطاجين صغير، الطاجين ديالها فاتحة صغيرة، ما قدنيش، بغيت ناكل. علاش قلت لي نخرج عندك يا ياسين؟ ياك لاباس؟ غير بغيت نشوفك وصافي، توحشتك. ايوا هضر وقول شي حاجة، واش غادي تبقى غير تشوف فيا؟ دابا شوية ملي قلتي ليا علاش بغيتيني نخرج عندك، شنو قلت لك؟ قلت لي بغيت نشوفك. اذا بلا ما تبقاي تقاطعيني، خليني نشوف فيك مزيانه ايناس، خليني نشوف فيك. كيفاش هادي بغيت تشوف فيها؟ روحي تدخلي نتيا وانت روح لداركم، الا باغي تشوف فيها تزوج بيها، حنا ما عندناش البنات اللي يشوفوا فيهم. ها علاش قلت لك خلينا نديروا العقد في اقرب وقت، هذا هو السبب. حتى من الجيل اللي ولا كيسمعني الهضرة، حتى الشوفه ما نقدرش نشوفك في خاطري، نحس بالعائلة ديالك كاملة ضدي، ما نعرف مالهم معايا. لا ياسين، انت واحد ما ضدك، ولكن عائلتي هكا دايرة وعندهم الحق. تبقاش كل مرة تجي تدق عليا وتقول لي نشوفك. حتى انتي اكثر منهم ايناس باش توقفي معايا وقفه ضدي. سمعيني نقول لك، هضري مع الوالد ديالك وقولي ليه صيفط لك الوراق، خاصنا نديرو العقد. ايوا مين نديرو العقد؟ غادي تبقى غادي جاي عليا دير السباب العقد؟ ايوا ها انتي كتشوفي بعينيك، كنبغي غير نشوفك، يوقفوا ليا كاملين في طريقي. على الاقل ملي غادي نديرو العقد غادي تكوني مراتي، ديك الساعة ما غاديش يمنعوني باش نشوفك. صافي غادي نهضر مع عمتي، هي تقولها لبا، اصلا قالت لي غادي تصوني له، ما عرفتش واش تكون هضرت معاه ولا مازال. قوليها ليها تهضر معاه في اقرب وقت. ايا شحال كنبغيك ايناس. ايا الله روح نترك لداركم، واش من هادي تبغيها تتزوج بها عاد قول لها نبغيك، يلا بالك من تما هاديك راه اختي. واش بنت لك انا هنا ماشي راجل ولا؟ راجل الجلالي، راجل ونص. مزيان ملي نتايا كتدافع على اختك. يلا نخليك دابا، الجلالي واقف ليا عند راسي. تهلاي في راسك وكولي مزيان. السلام عليكم الزوينين والزوينات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان، كلشي هو هذاك الحمد لله. ها انا جات بعد غياب طويل. كي دايرين مع الصحة وكي دايرين مع البرد؟ الحمد لله ربي رحمنا بهاد الشتاء. اللهم لك الحمد. ايوا جات عاوتاني باش نقول لكم شكرا بزاف بزاف على الدعم ديالكم وعلى التفاعل ديالكم وعلى التعليقات الزوينين ديالكم. واخا صراحة شي مرات كاع ما كنجاوبكمش، ولكن غير سمحوا لنا ان شرحت لكم كل مرة كنعاود نقولها لكم باش نذكركم وصافي، هادشي اللي كاين. ايوا عافاكم زيدوا دعمونا اكثر وديروا لنا les j'aime و les commentaires زوينين ديالكم وتفاعلوا معنا، وشكرا لكم من قلبي، شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. وقولوا لي اشنو بان لكم فريم الطريقة ديال الجواب ديالها ورد الفعل ديالها، واش الجواب كان في محله ولا كان قاصح وما خاصهاش تجاوب هكاك عجوزتها وخاصها تحترمها؟ قولوا لي دابا صراحة شنو بان لكم. عافاكم ما تنساوش كتبوا لي، انا سولتكم محتاجه ضروري الجواب ديالكم، شنو كتوقعوا في القصة ديال ريمو سلطان؟ يلا كتبوا التوقعات ديالكم والافكار ديالكم. ايوا وشكرا لكم على التفاعل ديالكم، هادشي اللي كاين. يلا بلا ما نكثر عليكم غادي نمشي في حالاتي صافي. يلا بسلام عليكم، يلا بسلامه.